فوق السطح. شوف هاي الماي تونا نقعناها. بلشت الشغل شباب، راح اسوي الكاميرا ندور. رايكم حلو لو مو حلو؟ ما اقدر وهاي فقام نزل. السلام عليكم، شلونكم؟ شلونكم؟ صحتكم؟ رجعنا لكم في حلقة جديدة من قناة احمد فهد. okay شباب، اليوم الجزء الثاني من الشغل بيت عمي. اي شباب، الفيديو كلش ممتع، فيه هواي احداث مثل ما شفتوا. الاحداث القادمة راح يصير من الفيديو. ما اريد احرق عليكم الفيديو، شاهدوه للنهاية، مشاهدة ممتعة. طيب شباب، وصل كاشي، راح ننزله ونخليه. هذا شباب لجو للبيت. شباب، حلو؟ لا والله ما ادري بعد. راح ننزله شباب. شباب، انا ما اقدر، اعتقد ما اقدر. لي هذا جدي شباب، ما اقدر اعتقد، اي ما اقدر له. هذا قول شباب، ما اقدر له، ما اقدر له. حمزة قام ينزل وحده. شوفوا خطية شباب، حمزة قام ينزل وحده لان انا ما اقدر وهاي، فقام ينزل وحده. شباب، هو ثقيل، كله ثقيل، ثقيل ثقيل. وهسه شباب نزلنا الكاشي كله. شباب، شنو رايكم؟ حلو لو مو حلو؟ كم شباب نزلناه كله، دينا طاحت. انا شباب بننقل وياهم جوا علي بالي، قمت انقل وياهم. المهم شباب، شنو حلو؟ وذني مكسرن وعفنان واحد، هاي وحده، وهناك جوا جسم السكيبه وحده. شنو رايكم شباب؟ شنو حلو شباب؟ صقد كملنا هاي كلها داير ما داير الهول، احنا نسميه هول، انت شو يسمونه بعد ما ادري. شباب، شوفوا سوينا كل اللي دبخناه، دبخناه بجص شنو يصير حلو. ما هاي منها، هاي الصفحة لبخناها البارحة، شفتوا بذيك الصفحة لبخناها. شوف هاي صار كل هذن البيبان وهاي، فصار خبل. من هنا رتبناها. شنو رايكم شباب؟ هسه العمال قاعد يشتغلون، فما اقدر اروح، ما ماخذ رخصة من عندهم لان. فشو رايكم بعد؟ هسه شوفوا شباب، بدون ما يدرون صورتهم. هسه شباب وصل الجوس، راح ننزل الجوس. هاي ارجع ارجع بعد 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 بعد، ارجع ارجع ارجع، يم يمك يمك يمك. هذا جدي وهذا ابو الجوس، راح ننزل الجوس لان شباب عوزنا جوس، فلازم ننزل بعد. نزلنا صبعة الله، يلا نزل نزل نزل، فتح الباب حتى مني يرفع جسمه ينزل. نزل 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 نزل. الحمزة قاعد يرفع شباب شوي شوي. شباب، والله العظيم حارة تسمى الصمت، متنا متنا. يوم ينزل صار حلو شباب، يعني شنو حلو ومية حلو. استغفر الله، قمت مو دايخ وهاي، قمت ما اعرف احكي. نزل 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 نزل. حلو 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 حلو. تعبنا شباب، متنا حارة، وهذا قام يطير لو ترسنا ترس. شباب كنا خليكم الصوت ضيم، فعلا الصوت قطعت احسن، لان شباب موت موت. كسر صاير شباب، قضى كملنا كله شباب. وين حارة موت موت حارة، انا حارة حارة ترى شباب. ما داخل wire، مو عبالكم داخل wire، ما ترى هي هيك تبين التصوير بعيد عن ال wire، cable او ال wire او كل شيء. شباب حارة، انا كل ساعة اقول حارة. نزل شباب، صعدنا فوق السطح. شوف هاي الماي تونا نقعناها، هاي شوف الماي بعد هواي. هذا اليوي هاي هم نقعناها، بس هذا الرمل صعدناه للستارة، نبني بيه الستارة هاي. هاي الستارة هم راح نبنيها منه. هذا المطبخ ما شرحت لكم عنه، خليني اشرح لكم هسه شباب. شوف هذا لازم نوخره، فحتى شني من نوخره صبة، هي صبة تونا راويتكم وياها من فوق الثانية، هي هاي ذني بعد يومين نوخرهن. هسه قمنا نشغل جزء لان زاد شو اسمه. هسه شباب حل العمال كلهم بقى بس انا بالبيت. هاي كذا توهم سووها وهاي بنوها، هذا بقى هسه راح اشيله كله بالفيديو. هذا اللي رايتكم معه مو هي هاي، شوف هاي كلها سووا هذا منه. عاد شوف هذا راح نشيله كله. هذا هم هذا جمعه حمزة البارحة، من ساعة الصبح جماعة قال بشيلوه. هسه هو راح الأصفر، راح يجيب سيراميك، جاب ذني وراح يرجعون يجيبون مال هذا سيراميك مال الحيطان ذني. هنا سيرن، وهنا هذا راح نبغى كلش يصير للبلازما، هنا راح تتعلق بلازما هنا. يلا خل نبدي بالشغل. شوفوا صار أول مرة راح أبلش بالبيت أحمل ونوم. يلا ارجع، أنا راح أجيب المعدات هاي واجي أشيل، انتظروني حتى أثبت لكم الكاميرا. يلا خلينا نجيبها ونجي. بلشت الشغل شباب، راح أسوي الكاميرا ندوخة. المساحة مكسورة حمسة بس فيها. لا شباب انا اوديها وارجع لكم. راح اشيل هذا، راح اشيل هذا وارجع لكم لان الفيديو صار طويل كلش. يلا شيله ونرجع. ترست اول عربانه، شوف هاي كله كلها عربانه، بس انا الله حق الله كلها مشيت، بس انا بغيت اشتغل. راح اسد التصوير منه شوي بعد لان تعبت كلش. راح اشيل هذا وارجع لكم. شوي بعد راح ننزل الكاش، وهاي هم اصور لكم، راح يصير الفيديو طويل، يجوز ب30 دقيقة، ما ادري بعد. يلا هاي نشوف منو هذا. باي. صار له ساعة حمزة ما جاي، راح نشلع الكاش مال غرفة من هنا. كيف نبدي منه؟ لازم نكسرها. كسرها بالعكس، غير هاي. شوف شوف، ها؟ راح نكمل الغرفة ونرجع لكم. هذا قاعدين يقولون بي شو اسمه اهلنا، بس ما اقدر اصوركم. يلا باي. كملت الغرفة شباب، الحمد لله والشكر شباب، كملت. هاي كنت مثبت عليها الموبايل. ها الهول كملنا، هذا بعد كسر، راح نعبيه بالعربانة ونذبه برا. هسه الولد قاعد يسوون بالديوانية. تعبت لو ما تعبت؟ ها؟ برايني؟ زرف الزرف. ايدينا كلنا احنا طققت. اليوي والله ديك، دواكم الله، دواكم الله. روح حيلك، جاي يدور لي على عارة. يلا هاك ها، تعبت لو ما تعبت؟ لا. سوري. شباب، راح ننقل هذا الكسر، قلت لكم انا راح نقله كله برا، كله راح ينذب فوق. هذا صدق ما قلت لكم، الشباك ركبناه، هو هذا الشباك اللي قلت لكم ذاك الفيديو، قلت لكم راح نركبه اليوم، ركبناه. ما ادري قلت لكم، ما ادري بعدني. شوف شباب، خلنا شوفوا ذل البيبان، واحد للديوانية واحد للمطبخ. شو رايكم؟ وسخن لكم الطيور والله. ليش؟ تعبت والله، تعب شباب، ليه تكسر؟ ما بقى شيء. يا هذا عبود. هذا الفيديو ان شاء الله عجبكم الفيديو واستمتعتوا به. هذا رأيي. واو، فدوا اروح لكم، سووا لنا حملة على 200 مشترك يا شباب، والله ما بقى شيء، والله العظيم ما بقى شيء يا شباب. حطوا لنا like واشتراك في القناة، وباي، وانتظروا الجزء الثالث في الله.